في واحد النهار خرجت واحد السيدة باش تنشر حوايجها، ولاحظت شي حاجة غريبة في الدار ديال الجيران اللي حداها. كان واحد الهدوء ماشي طبيعي، الناس ما باين ليهم آثار. وفاش داك الصوت الداخلي ديالك يقولك بلي راه شي حاجة غلط، فما خصكش تجاهلو. الجارة غادي تعيط لخومو لداك الدار وغادي تقول لي بلي راه شي حاجة واقعة ماشي هي هذيك. هنا فاش السيد جا وفتح الباب، المسكين ما كانش عارف انه غادي يدخل على ابشع منظر شافه في حياته. القصة ديالنا بدات في 1912 في مدينة فاليسكا في ولاية ايوا الامريكية. وحدة من اغنى العائلات المحلية في ذاك الوقت اللي هي عائلة مور. هاد العائلة شرات واحد الدار وعاشوا فيها كعائلة طبيعية. عندنا الأب جوزايا مور والأم سارة مور، وعندهم 4 ديال الوليدات اللي هما هيرمان وآرثور وبول وماري كاثرين. كلهم الأعمار ديالهم كتراوح ما بين 4 و 12 عام. ونهار 9 يوليوز كان عندهم واحد التقليد سنوي في البلدة. الكنيسة كانت كل عام كتنظم واحد الفعالية، وعائلة مور كعادتها كل عام كيشاركوا فيها، بالإضافة للناس ديال البلدة. وداك النهار 2 بنيتات من الجيران، أنا ولينا ستيلينجر، بغاو يباتوا في الدار ديال عائلة مور. بحكم أنهم عندهم بنيتة في نفس السن ديالهم كيبغيو يبقاو يلعبوا مع بعضياتهم. كتدوز الساعة حتى كتوصل 5 ديال الصباح في النهار الثاني، أي 10 في الشهر. ومع الفجر الجارة اللي هدرت عليها في المقدمة وسميتها ماري خرجت باش تنشر حوايجها في حل اللي قلنا. تما فاش لاحظت أن الدار ديال عائلة مور فيها واحد الهدوء ماشي طبيعي. بحكم أنها قريبة من العائلة كانت عارفة باللي ماشي من عوايدهم، خصوصا وأنهم عندهم دراري صغار، يعني الحركة ما عمرها كتقطع في الدار. وهنا فاش اتصلت بالأخ ديال جوزايا وجا باش يشوف شنو واقع. دخل للدار، وأول ما دخل كان البيت ديال الضياف الباب ديالو مفتوح. فاش طل كيلقى 2 ديال الناس ناعسين في الفراش ومغطين كلهم. في الجهة ديال الراس كان كاين دم في الغطاء. خرج السيد من الدار كيجري وطلب من الجارة باش تعيط للبوليس. فاش جا واحد البوليسي ودخل للدار باش يعاين الوضع طول واحد شوية، وفاش خرج قال ليهم باللي البيوت ديال الدار كلها جثث. هنا جاو الشرطة وجا الطب الشرعي باش يشوفوا مسرح الجريمة في الطابق الأرضي وفي البيت ديال الضياف. لقاو الجثث ديال البنيتات ديال الجيران أنا ولينا ستيلينجر، وفي الطابق اللي الفوق لقاو الدراري ب4 بيهم ميتين، والبيت الأخير ديال الأم والأب حتى هما نفس الشيء. الطبيب الشرعي تصدم داكشي اللي شاف وما قدرش يتعرف على الجثث، حيت كلهم كانوا مضروبين في الوجوه ديالهم بالفاس وبنفس الطريقة. الشرطة غادي تبدا بالتحقيق، وكمية الدلائل الغريبة اللي غادي تلقى ماشي طبيعية. الفاس اللي هو سلاح الجريمة لقاوه ممسوح ومحطوط في البيت اللي كانوا ناعسين فيه بنات ستيلينجر، ولقاو أثر ديال الأقدام غادية جهة المطبخ، بمعنى السيد من اللي قتلهم وسالا دخل المطبخ وكلا على راحته فحال الدار دارو. ولقاو حتى أعقاب ديال السجائر مرميين في الأرض، والمجورة اللي في كل بيت مفتوحين ومخرج منهم حوايج وليزور، ومغطي المرايات ديال الدار كلهم ومغطي حتى الضحايا. هنا المحققين قالوا باش يقدروا يعرفوا ولا على الأقل يقربوا للمجرم خاصهم يعرفوا الدافع ديال الجريمة. فاش قلبوا الدار لقاو مازال فيها كل شيء، المجوهرات، الفلوس وحتى الشيكات، بحكم أن العائلة كانت ثرية، يعني اللي ارتكب هذه الجريمة ما كانش الدافع ديالو هي السرقة. هنا كيجي أهم سؤال، هو كيفاش دخل الدار؟ وزيد عليها فاش خرج سد الباب من وراه بالساروت. البوليس بدا كيسول الجيران، كيقلب على أي شخص شاف شي حاجة غريبة في داك الليلة، ولكن ما كان حتى شي شاهد.
كيفاش واحد يدخل للدار ويدور في كل بيت ويقتل اللي كان في الدار كلهم وما يسمعوا حتى حد. هنا بدات الفرضيات كتكتر. واش المجرم كان كيعرف العائلة؟ واش كان مخبي في الدار من قبل؟ واحد من المحققين لقى دليل صغير. واحد الباب كيتحل للعلية، هو في حال القبو وكيكون في السقف ديال الدار، وكان فيه آثار ديال التراب وشي آثار بحال شي حد بات تما وخرج في الصباح بلا ما يشوفوا شي حد. التحقيق وصل لعدد من الناس وكل واحد عنده احتمال، ولكن ماشي دليل قوي على الإدانة. عندنا مشتبه به الأول اللي هو فرانك جونز، رجل أعمال كان كيخدم مع جوزايا وتخاصموا بزاف. الناس قالوا ممكن يكون درها انتقاما، خصوصا أن جوزايا مشى يخدم مع شركة منافسة، ولكن ما كانش شي دليل مباشر عليه. أما المشتبه به الثاني لين جورج كيلي، كاهن سابق وجدوده كلهم كانوا كهنة، وكان حاضر في الفعالية ديال الكنيسة اللي حضروها عائلة مور، وعنده تاريخ مع الاضطرابات العقلية. هاد السيد اعترف بالجريمة وقال شاف رؤية من عند الله، ولكن فاش تحط تحت التحقيق تراجع على كل شيء وقال باللي البوليس هو اللي ضغط عليه. ومنين مشاو يديروا الاختبارات ما لقاو حتى دليل كيربطوا مباشرة بمسرح الجريمة. المشتبه به الثالث قاتل متسلسل وسارق في نفس الوقت. كاينه نظريه كتقول باللي الجرائم بحال هذه تكررت بزاف في ولايات قريبه وبنفس الطريقه. سلاح الجريمه فأس، تغطيه الضحايا وتغطيه المرايا وحتى الاكل في المطبخ وزيد عليها السرقه. ولكن واش هو نفس الشخص او تقليد؟ ما عمرهم عرفوا. البوليس لقى بزاف ديال التفاصيل اللي ما فهموهاش. علاش القاتل غطى المرايا اللي كانت في الدار كامله؟ وعلاش بقى في الدار وكيتصرف كأنها دارو؟ وكيفاش قتل 5 ديال الناس بهدوء بلا ما يخلي حتى صوت؟ تم بعد ما داروا إعادة تمثيل للجريمة ما فهموش كيفاش القاتل قدر يدوز على 8 ديال الناس بلا ما شي حد يفطن أو يحاول يهرب. منين ما تحلاتش القضية بقات دار فاليسكا خاوية، ولكن الناس ما قدروش يقربوا منها. السكان المحليين بداو كيهضروا على أصوات اللي كيتسمعوا في الليل، خطوات في العلية، الضحك ديال الوليدات، ريحة دخان، والباب كيتحل بوحدو. اليوم الدار ولات متحف كيدخلوا ليها الزوار، ولكن بزاف منهم كيخرجوا قبل ما يكملوا الجولة ديالهم. كيقولوا باللي كيحسوا بشي حاجة ثقيلة كتخنق وعيون كتراقبهم. مجزرة فاليسكا بقات وحدة من أغرب وأبشع القضايا اللي ما تحلاتش. داز أكثر من قرن على الجريمة ومازال ما كاين حتى جواب نهائي. الناس، الشرطة وحتى المؤرخين كلهم حاولوا، ولكن ما كان حتى حل. السؤال اللي باقي كيتطرح إلى يومنا هذا، شكون كان في الدار داك الليلة؟ وكيفاش خرج بلا ما يشوفوا حتى واحد؟ شنو رأيك انت؟ واش كتظن أن القاتل كان من العائلة ولا شي شخص غريب؟ واش ممكن تكون دوافع روحانية نفسية ولا شي حاجة أخطر من ذلك؟ خلي لي رأيك في التعاليق وشارك القصة مع شي حد كيعشق الغموض، حيت اللي جاي من قصصنا ما غتقدرش تنساه. واش القصة ديالنا سالات؟ ربما، لكن الحقيقة مازال ما بانت.